يبخلك ما يبخلك. او يصور واحد. بار اسمع. واقرب واقرب. احنا عملنا استقلينا واحنا في الهم. روحوا منا يا جماعة، روحوا روحوا. ايش بدك دري؟ ايش بدك؟ تفلقت يا حاصل شوف. يجينا الشتاء نسوفريو، يجينا الصيف نسوفريو، يجينا الربيع نسوفريو، يجينا الخريف نسوفريو، quatre saisons حنا نسوفريو، ولدرك ما كان حد شيء. زايد هنا خالق في الدار، في الدار، في اللاصاص، في القصدير، انا خالق في القصدير. ونطلب من سيادة الولي يرحلنا. cancer المناعة تاعي طاح، قال ما نخماش، قال ما تطيحيش كيما هك، ما حتى غرام وراحت المناعة تاعي طاح خلاص. 60 هنا من هنا ولادي ربعة ذكورة تاع زواز، وروح شوفوا زي مساكنين. نطلب يعني من سيادة الوالي يعني في القريب العاجل يعني التكفل بهذا من الناس، يعني يبين لك الحالة تاع هذه المرأة اللي فاتت، يعني دركا مريضة بمرض ال cancer مسكينة، ربي يجيب لها الشفاء، وعندها المناعة تاعها طايحة وعايشة يعني في القنوات الصرف الصحي، والحمد لله صورة وصوت وكل شيء يعني قاعد تشوف فيه كل شيء بعينيك.